اقول لك المتابعين زعلانين، يقولون وين الحلقات؟ لك يا حلقات، شقد بطران، عوفني متونس بحياتي الشهرة، صار عندي كرسي باسمي، كل ساعة جايبين لي زنود السيت. شكرا شكرا سندس، ما تقصرين. عوفكم من هذا الطليق وانتظرونا بمسلسل كمال وطرمازة على منصة صوت المستقبل.